السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي اسعد حال يا رب وفي احسن حال. النهاردة بقى معايا فيديو جديد كده وعميق كده لأوضة الاطفال. واول حاجة بقى كده شلت المشاية بتاعت اوضة الاطفال كده، وبعدين هغسلها بقى كده في الحمام لان هي صغنططة. فقبل ما نبدأ بقى الفيديو، طبعا لو لسه أول مرة تشوفيني حطي لي لايك واشتراك وفعلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد، وإن شاء الله الفيديو يعجبكم. يلا بقى ندخل في الفيديو ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، ونبدأ كده ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، ونخش على الأوضة على طول. بصوا بقى، هي طبعا بصوا كانت متنعكشة بقى كده وما كانتش متظبطة. طبعا بقى ما كانتش نضيفة، لان كنت بعمل بقى المطبخ وكده، قلت لما اشوف. وهعمل كمان ورا الديب فريزر، لاني مش بعملها دايما، فهعمله بقى كده. والمروحة وكل ده انا هظبطه. والزينة دي بقى انا هشيلها، اللي هي الزرقاء دي هشيلها، لاني عادي يعني هشيلها، وبعدين بقى احطها في اي مناسبة تانية. فقلت عشان خاطر ما تلمش مثلا تراب او يقف عليها الدبان او الكلام ده كله. انا الحمد لله ما عنديش دبان، بس برضو يعني. هنا بقى كده فوق الديب فريزر كده انا بعمل على طول حتى كده راديو صغير او كاسيت صغير كده، وحاجات دي تحف. دي حلة صغنططة كده، دي بتاعة الجرجعان لو حد يعرفه، بتاع الكويت وكده والسعودية وكده. فدي بقى حلة كده بتبقى ايه ديكور مش اكتر، لكن طبعا مش بعمل فيها اكل ومش بعمل فيها اي حاجة. بس هنا بقى كده قلت بقى لما انفضه، هو طبعا مش بيبقى فيه تراب بعمله على طول، بس قلت كده اما انفضه كده بالريشة. بس والستارة دي برضو انا كنت لسه غسلاها وركبتها، فخلاص مش هشيلها بقى تاني. هستنى بقى ان شاء الله على العيد كده هبقى اشيلها واظبطها. قلت بقى اما اشيلها كده وبعدين اربطها، علشان طبعا بقى ما تتوسخش معايا في اي مية او الكلام ده كله، واضطر ان انا اشيلها تاني واعملها. اهو تمام كده بالشكل ده بقى. جيت بقى هنا اهوت عند الشباك كده. هشيله بقى. بصوا الشنطة دي انا حاطة فيها المشابك، بس هشيلها بقى. جيت بقى برضو ان هو خلاص انا كنت ربطت بقى لي كده الستارة، جبت بقى كده المقشة وقلت اما ازعب بقى كده من فوق. دي بقى بيبقى ايه مثلا بيبقى فيه تراب. انا برضو الحمد لله ما عنديش عنكبوت ولا الكلام ده كده، بس ايه، في ناس بيبقى عندها وكده، فانت لازم فيه او ما فيش لازم تزعفيها وتعمليها بالزعافة او بالمقشة. انا طبعا ما عنديش زعافة، فقلت بقى ايه، بالمرة وهي كده كمان المقشة كده ناشفة، لازم تعمليها تزعفي وهي المقشة ناشفة، مش وهي مبلولة خالص خالص، عشان ما تبوظش البياض ولا تبوظ اي حاجة. فقلت لما اعملها بقى ابدا الاول بالتزعيف بتاع الاوضه الاول، وبعدين اشوف بقى انا هعمل ايه. تمام كده. هنا بقى انا كنت زعفت الاوضه كلها. جيت بقى على الحته دي طبعا بتاعت الستاره، قلت بقى ما ازعفها معاكم واوريها لكم كمان. اهو تمام كده. عملت بقى ستاره كده، بص من ورا الستاره ومن فوق الستاره ومن جنبها، يعني من كل ناحيه. كده بقى خلاص انا زعفتها وربطت كمان الستاير ورفعتها فوق عن الارض. جيت بقى هنا هو طبعا اللي هو الشبك ده اللي هو بتاع اللعب بتاعنا، انا لما لها اللعب كلها في الشبكة دي، علشان تبقى فيها بقى كله. بص بقى الكور دي انت هتلاقوها في كل الشقة كلها، لان ده كان بتاع كور بقى كده وجدها كان جايبها لها. فقلت بقى خلاص خليها لها تحط فيها الدباديب وكل اللعب بتاعتها، عشان خاطر هو في اوضتها كمان. بس جيت بقى هنا هو كده عند الالموتيل بتاعها برضو، ورحت نفضته بقى كده هو. لو انتوا شايفين ان هو ايه متوسخ جامد ممكن تشيليه، لو بيتفك عندك تفكيه وتعمليه. انا من فترة للتانية لما بلاقيه متوسخ مثلا وفيه تراب كتير وكده بفكه وبحطه على طول في الحمام. بصوا بقى، دي البلكونة طبعا مليانة كلها تراب لان هي بره على الشارع، فبيبقى على طول فيها تراب. فيا اما بتتعمل دايما يا اما بتسيب لحد ما يبقى فيها تراب. طبعا ده مش بيبقى مزاجي ان انا بسيبها وفيها تراب وكده. دي على فكرة مش سابة مثلا بتاع اسبوع،
ده بتاع اسبوع بس او اقل كمان، لان انا على الشارع وفي تراب وكده، والايام اللي فاتت كمان كان كلها تراب. فقلت لا خلاص بقى، عشان انا كمان خلصت المطبخ. آه وايه رأيكم بقى في الديكور اللي هو بتاع المطبخ اللي انا عملته الرمضاني؟ لو ما حدش شافه، لا ارجعوا شوفوه تاني، لان فعلا هيعجبكم جامد قوي، وهيغير لكم المطبخ كله ب20 جنيه، وهيديكوا كمان كده شكل جميل قوي في المطبخ. لو ما شفتوهوش ارجعوا تاني شوفوه. بصوا طبعا دي بقى هنا، ما تبقاش هنا لو انا ما عملتش حاجه وما طلعتش اتنططت على السرير بس. فانا قلت بقى ما اوريكم لقطه كده. بصوا هي طبعا علشان انا مش سايباها كتير، فدوت ده تراب عادي جدا. لو تراب بقى بقاله كذا اسبوع مثلا وبقاله كتير، ما كانش هيطلع بالمكنسه. بس لو في بقى تراب كتيرة في البلكونة وانا سايباها بقالي كتير، مش بعملها بالمكنسة، لربما مثلا يكون في حشرات، في نمل، في اي حاجة، فما يخشليش مع مع المكنسة. بصوا بقى هنا كده كنت بمسح برضو الالوميتال، كنت بوريكم هو بيلمع زي الفل، فقلت بس همسحه بس. مش هشيله بقى واعمله كده، لان هو مش مستاهل يعني، مش متوسخ لدرجة ان انا اشيله واغسله. اهو تمام كده، اهو زي الفل، كمان بيلمع من هو نضيف ومش عليه تراب ولا الكلام ده كله. بس ده على فكرة لو هو مش نضيف هيدخل على الأوضة تراب وهيبقى مش حلو، ومهما نضفت جوه وكده، فالهواء اللي جاي من بره هتلاقيه عامل برضو جوه تراب. فده لازم بيتنضف على طول على فكرة. ولو متوسخ قوي زي ما بقول لكم، خدوه شيلوه، حطوه تحت الحنفية ونزلوا بس عليه المية، هتلاقي نزل لك كل التراب. بس هنا بقى كده شلت الملايات بتاعت السريرين اهو. وطبعا بقى هفرشهم بقى جديد كده ونضاف وحلوين، علشان استقبال بقى الشهر الكريم. ومن غير والله الشهر الكريم وكده، فاحنا بنعمل، بس دي بتبقى فرحة يعني، فرحة العيد وفرحة رمضان، فرحة اي مناسبة، بيبقى ليها كده فرحة تانية، وبيبقى ليها تنظيفات تانية كده. عشان تحس لو لسه ما عملتيش كده، يلا قومي نضفي وقومي ظبطي كده، وغيري من اوضتك، من اوضه الاطفال، من اي اوضه عندك في الشقه هتحسي بتغيير. حتى لو جبتي مفرش جديد، لو حتى عندك مثلا حاجه عاديه وانت عملتيها مفرش، او غيرتي الديكور بتاع الشقه، هتحسي ان انت عملتي حاجه كبيره، وان في كمان تغييرات في الشقه، وهتحبيها وتحبي تقعدي فيها، مش هتحسي بالملل. يعني بناخد افكار من بعض وكده، عشان خاطر بس ما نحسش بالملل وبالروتين العادي في البيت وكده. بصوا بقى هنا انا برضو زقيت كده الديب فريزر، بس نخلي بالنا يا جماعه واحنا بن بنحركها من مكانها. فانا بقى هنا كده حركتها واحده واحده، تمام كده. طبعا بقى هلاقي تحتيها وراها بلاوي، لان انا زي ما بقول لكم مش بعملها دايما. فهنا بقى هوريكم. ودخلت بقى كده هنا كده السرير، بصوا بقى وراها بقى طبعا بلاوي بلاوي بلاوي، انا مش عارفه ازاي انا كنت ناسياها او ما كنتش بعملها على طول. بصوا اهو هنا كده. بس اهم حاجه بقى كمان اللي هي الوزره دي اللي بتتعمل. بصوا هو تراب عادي برضو يعني، ما فيهاش ايه حاجات طبعا، الزباله بقى وورق وكده زي ما بنشوف. لو اي حد ساب مثلا مكان بيرجع يلاقيه زباله وورق ولعب وحاجات زي كده، لا الحمد لله ما عنديش حاجات زي كده. بس جبت بقى كده شفشق صغنن، وحطيت بقى كده فيه الاشياء بتاعتي وميه وكده. وبعدين بصوا دعكت بقى كده حبه صغننه كده بالمقشه، وبقت زي الفل اهو. بص انا عايزه اقول لكم بقى، لما انتوا بتعملوا لما انتوا بقى بتمسحوا كده والاماكن عندكم ضيقه ومش هينفع ان انتوا تدلقوا فيها ميه، بس ساعات انا بحب كتير ان انا اعمل بالمقشه وادعك وكده. الحركه دي بتخليلي الأوضة مثلا أو المكان اللي أنا بعمله، إن هو مش بتوسخ على طول، مش بلاقي فيه تراب على طول. يعني مثلا ممكن العملة دي أعملها كل أسبوعين أو كل أسبوع. لو أنا مقفلة عادي بعملها مثلا كل فترة، لكن لو أنا بقى بفتح كل يوم، بعملها مثلا كل أسبوعين أو كل أسبوع. أهو تمام. أهي بقت زي الفل، وعملت بقى بالشرشوبة كده اللي هي الوزرة أهي.
وعملت بقى السيراميك وكده، بقت زي الفل، ولا كأن كان في حاجة مش نضيفة، صح كده؟ اهو. بس هرجع بقى كل حاجة كده كما كانت. وطبعا بقى برضو ظهر السرير بعمله، وظهر الديب فريزر، يعني اي حاجة بتشديها بتجريها لازم بتعملي من وراها. بصوا، كان كل ده برضو في تراب، رحت عملته طبعا اكيد. رجعت تاني السرير مكانه، ورجعت تاني الديب فريزر مكانه. اهو. بص، هو ممكن يكون ايه، حد بيصحى عليه، او مثلا حد بينسى ان هو يعمل مكان ورا التلاجة، ورا الديب فريزر. فكلنا بنتعلم من بعض، وكلنا بندي افكار جديدة لبعض. إيه، وصدقيني لو انت مش بتعمليها وكده، قومي جريها هتلاقي تحتيها بلاوي، او على الاقل هتلاقي تحتيها تراب. اهو تمام كده. هنا برضو نفس النظام، قدام كده الديب فريزر عند البلكونة. رحت برضو رشيت برضو مية كده. على فكرة انا حاطة كولوريكسي ابيض او الوان، وبعدين بحط كمان برسيل اللي هو الجل الاخضر ده، بيديلي ريحة حلوة قوي. وبعدين كمان بيفضل ريحته ثابتة، يعني مهما مثلا تخش الأوضة أو الكلام ده كله بتشم ريحة البرسيل فيه. جربي كده واعمليه، يعني أي مسحوق انت بتحطيه، أو حتى الكولوريكس اللي هو 5 في 1 ده برضو جميل قوي، بجيبه وبعمل بيه اللي هو بالليمون أو اللافندر. بس طبعا أسعار حاجة أنا مش عارفة أقول لكم أسعار حاجة، لأن احنا كل يوم الأسعار مختلفة. يعني لو جبته النهاردة ب5، بكرة هلاقيه ب6 أو ب7 وب10 كمان. بس كده بقى. طبعا نضفت بقى ورا السرير وورا الديب فريزر. هنا بقى كده هنضف طبعا عند الدولاب، ورا الدولاب كده برضو، الجنب كده، وورا برضو السرير اللي هو التاني. بصوا، انا بصراحة الحتة دي ما كنتش برضو بعملها، فتلاقوها ان هي فيها تراب جامد قوي كده. بس بس عادي عادي، ما فيش مشاكل لما يكون في حتة في الشقة كده فيها تراب او فيها حاجة. بس هنهتم بيها ونخليها زي الفل. وخلاص كده عرفنا ان احنا هنعملها ازاي، هنجر بقى ونعمل، وبالمقشة وكل حاجة. طبعا كل حاجة بتسهل كل حاجة، بس النية بتاعت التنظيف تبقى موجودة. ولما تنضفي نضفي بضمير علشان الحاجة تفضل معاكي نظيفة ومتروقة لفترة. يعني لو انت ما روقتيش بضمير هتحس ان انت بتروقي كل يوم وبرضه ما فيش نظافة. لكن نضفي بضمير هيقعد معاكي النظافة ثابتة، وهتقعد معاكي فترة. طبعا بقى انا حبيت ان انا اعمل كل الروتينات اللي انتوا شفتوها على القناة دي، علشان كمان مش علشان اوريكم ان انا مثلا بعمل وبنضف وكده، لا. دوت والله الاساس اللي انا بعمله قبل مثلا رمضان، او قبل اي حاجة، علشان طبعا رمضان مش هنبقى فاضيين بقى. هتلاقوا بقى السحور ولازق في الفطار، ولازق في السحور، ولازق في كده يعني. اصلا رمضان ما فيهوش وقت. ما فيش وقت ان احنا نعمل اي حاجة بصراحة، يعني هو يا دوبك الفطار والسحور وخلاص، شكرا على كده. فانا بقى برضو قلت لا بقى لما انضف ايه التنظيفات اللي هي العميقة دي اللي انتوا شفتوها على القناة. ولو لسه اول مرة تشوفيني وشفت الفيديو ده، لا تعالي خشي بقى القناة وشوفي فيديوهاتي، هتعجبك جدا جدا، وهتديكي كمان طاقة ايجابية. وكمان هتشجعي معايا، يعني ان شاء الله تشجعي معايا ويعجبك الروتينات بتاعتي وكده. ف بس زي ما بقول لكم بقى ان انا التنظيف ده بيقعد معايا فترة والله. بس كل سنة وانتم طيبين بقى، وعقبال ان شاء الله تنظيفات العيد برضو هتبقى في احسن وفي اجمد وفي اشد. بس كل مرة طبعا بيبقى التنظيف غير، وبيبقى الشكل متغير، وبيبقى فيه طاقة ايجابية اكتر. بس هنا بقى يعتبر ان انا كنت خلاص قربت اخلص الاوضة من جوه. وكمان طبعا ايه، لو هي الاوضة فيها بلكونة وكده، فانا بعمل الاوضة الاول وبعد كده بخرج على البلكونة. ماشي، مش بعمل بقى، ممكن انت تعملي البلكونه وبعدين تخشي على الاوضه. بس انا هنا عشان مش بدلق ميه، فانا الاول بعمل الاوضه بخلص منها، وبعدين بخرج على البلكونه انا كده كده كنساها. فبرضه هتتعمل بالمقشه و... وهتتنشف بالشرشوبه. بس بصوا بقى كده بقت كلها زي الفل. برضه بصوا السيراميك بقى بيلمع ازاي. هنا بقى طبعا رحت عملتها بقى بالجلانس برضو، ورحت مسحيها.
والارضيه معايا بتلمع بتاعه الاوضه. لسه بقى هعمل اهي بتاعه البلكونه اهي. بس كده بقى برضو دلقت برضو فيها الميه بالكلوريكس وكده من البرسيل الجل. ورحت بقى ايه دعكيها كده كلها بقى تدعكيها بالسيف بكله. لو عندك بقى الحيطان برضو مش برضو متوسخه برضو اعمليها. لا بصوا انا عايزه اقول لكم لما بتعملوا الحيطان بالمسحوق او البرسيل الجل ايا كان اللي انتوا بتنضفوا بيه، بتحس ان هي الريحه بتثبت في الحيطان، وبتخليها على طول ريحتها حلوه. بس كده بقى خلاص انا كنت خلصت البلكونه برضو ونشفتها. بس علشان انا هوريلكم في الاخر، بس علشان الفيديو ما يطولش معانا اكتر من كده ويبقى ممل. فانا بقى هنا هوت برضو بصوا ركبت بقى كده الملايات بتاعه السراير. شلت خالص المرتبه وبعدين حطيتها، وبعدين رحت ايه حطيتها رجعتها كده بالمنظر ده. بس كده بقى اول سرير خلص معايا وبقى بصوا فله، وشكله بقى حلو قوي. بصوا لا اللعب دي اللي سبونج بوب وكده. فبصراحة عشان تكمل بقى الشكل، هي هنا طبعا ما بتنامش معايا، هي بتنام معايا انا في الأوضة جنب انا وباباها لسه صغنططة يعني. ف بس بتخش بقى بتلعب هنا، بنقعد شوية هنا الكلام ده كله. فلازم برضو تتنضف ونقعد فيها شوية وكده. بس كده بقى بقت زي الفل. وخلاص انا خلصت بقى السريرين ومسحت خلاص ونشفت كمان، وبقت الدنيا زي الفل. والريحة بقى مش قادرة اقول لكم الريحة بقت عاملة ازاي. الريحة طبعا اتغيرت. ريحة اللي هي البرسيل الجيلي دي انا بحبها قوي، وريحة الكلوريكس الابيض او الالوان. والبلكونة كمان معايا هنا اهي بقت زي الفل. بس كده مش محتاجة حاجة تاني خلاص. هستنى بقى كده، والروتين الجاي ان شاء الله برضو هعمل روتين معاكم برضو قوي جدا للصالون والسفرة. فتابعوني، لو مش متابعاني فعلي زر الجرس واعملي عليه الكل عشان اول ما انزل فيديو يوصلك ان شاء الله وتتابعيني. بس وحطي لي بقى لايك كتير، واعملي لي بقى كومنت حلو، وكمان قولي لي انت بتشوفيني من اي بلد. تمام كده. هنا بقى رحت حطيت بقى المفرش اللي هو بتاع رمضان. حطيت بقى كده طمطم، وحطيت العروسة بتاعت هنا ولعبها، وكل حاجة رجعت زي كما كانت. بس كده بقى انا كنت خلصت وفردت بقى الستارة كده. ايه رأيكم بقى في الأوضة قبل وبعد؟ وان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، وتعملوا لي لايك وتعملوا لي اشتراك، وتبقوا من متابعيني ان شاء الله، وقناتي تكبر بيكم. وعايزة بقى كومنت حلو كده، وكل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم. وان شاء الله نكون في الزيادة دايما ومش ناقصين ان شاء الله. بس هنا بقى كده زي ما شفتوا في اول الفيديو انا خدت المشاية في الحمام، ورحت الاول حطيت عليها مية، بعدين رحت حاطه كمان عليها البرسيل الجل، ورحت بقى عملت دعكت كده بالمقشه. هوريكم بقى شكل المقشه في الفيديو ان شاء الله اللي جاي. هينزل لكم برضو ان شاء الله. شوفوا المقشه بقت عامله ازاي. فدي طبعا هخليها بقى للسجاد. وكده انا مش بقدر ان انا اغسله في البيت، بس خليها بقى ايه للمشايات للحاجه. هي بصوا هي باظت عامه. بس حلوه برضو هي للارضيات هخليها وللسجاد وكده. بصوا انا عايزه اقول لكم لما تيجوا تغسلوا السجاجيد، لان في ناس ما بتعملش كده كتير، يعني تغسلوا السجاده من تحت ومن فوق، لان من تحت دي برضو بيبقى فيها برضو تراب لازق او كده. وبرضو تنضف، يعني انت نضفي السجاده من فوق ومن تحت بالمقشه علشان تبقى معاكي حلوه. بصوا بقت نضيفة وبقت زي الفل، وبقت بصوا بتلمع وبقت جميلة جدا. رجعت تاني جديدة. حلوة قوي على فكرة البرسيل الجيل، لو مش بتعملي بيه لا اعملي بيه، وشوفي الريحة هتبقى لازقة في الأوضة ازاي. وهينضف معاكي كمان وهيديكي لمعة حلوة قوي، وهينضف لك كمان السجاد. يعني اي حاجة انا بستخدم بصراحة برسيل الجيل. لكن بقى لو بعمل بالشرشوبة او الكلام ده كله، جايبه اللي هو كولوريكس الالوان، الكولوريكس اللي هو الليمون ده او باللافندر، اللي هو 5 في 1 برضو بيخلي لي الشقه ريحتها حلوه قوي. يلا اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، مع السلامه.